صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد بالجلال وبكمال الجمال تعظيما وتكبيرا. نشكر الأستاذ عمير محمد على المساعدة اللي قدم لنا إياها وفي ميزان حسنات إن شاء الله. والإجمال تقديرا وتدبيرا. المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وصدق رسوله الذي أرسله إلى جميع الثقلين الإنس والجن بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله المتعالي عن الأنداد. شكرا أخونا فاضل عمير محمد، وجه الشكر. والأضداد المتنزه عن الصاحبة والأولاد رافع السبع الشداد. نشكر الأخ عمير محمد على الوجبة الغذائية التي قدموها إلي وأولادي، وكل عام وهو بخير، وإن شاء الله يا رب يكون ميزان حسناته. بسم الله. نشكر عمير محمد على هذه المساعدة وعلى هذا المساعدة اللي جابوها لها الأطفال ولأهل المنطقة الغلابة، ونشكره عمير محمد وبنقول له إن شاء الله يجعله بميزان حسناتكم، وإن شاء الله كل الناس تتذكر هذه المنطقة. شكرا عمير محمد. أكثر جوده وأكرمه سبحانه ما أعز سلطانه.